CNN. هذا صار. احنا هاي كنت نوقف تحكي فيه. عند الاشياء فعلا. هسه هاي البعض ما يدري بيها. تدرين بالعراق ما ليش؟ يدري بيها، بس يدري ان انا حصلت اسوء شخص في ثالث ما أسوأ يشوف شخص. ان انت خذيت. للاسف يعني.